بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. كلمة الإمامة من عافر بن سليمان. جايين يكرمون سيف عنزة الشاعر شاهر دارش العنزي، وما راح نقدمه قليل بحق رجل خدم نفسه وخدم قبيلته بكل ميدان. تفضل يا. بسم الولي الرحمن نبدأ بترتيب القيفان، والحين موعدنا حان والليلة جمع جديد. حي الله جميع الناس من غاب بعذر لا باس، اقول من صدق احساس هذا كلام وكيد. الليلة تكمل فرحتنا بتكريم الشاعر جمعتنا، يا رب تجمل وقفتنا ونجيب الزال القصيد. الطيب والله نانا له واليا دعانا جينا له حق علينا، وصاله من يزرع يجني حصيد. أقول باسم القبيلة حفلك يا شاهر نجي له، إيمانا ربعي تاني له للطيب حنا منحيد. نعم ونعم، ما لكم زود. جينا من تيمنا ولا الحفلة والله عانين، إيمانا ربعي وفينا أقول والله شهيد. اعنز بشاهر فخورة شاعرنا شاعر اسطورة، افعال دايم مخبوره اقول والعلم يزيد. ما لكم زود، ما لكم زود. تستاهل كل التكريم لانك رجال حاشي، ما نشهد انك كريم الطيب فعل فريد. ربوع اهل الوقفات لا جانا هار الفزعات، تلقاهم وقت الغارات اصغرهم راس عنيد. ما عليكم زود. ربوع اهل الوقفات لا جانا هار الفزعات، تلقاهم وقت الغارات اصغرهم راس عنيد. ربوعه وقت اللزوم ما نبها وافي نقروم، اقول ماني ظلوم والنعم بربع وزيد. واذكر فهد السلطان طيبة من طيب الجدان، شيخ وجدان الشيخان كريم وراي سديد. واذكر فهد السلطان طيبة من طيب الجدان، شيخ وجدان الشيخان كريم وراي سديد. وعم عيال القبايل والنعم بكل الحمايل، أهل الفعول الجزايل كل تاريخ مجيد. وعند النهاية نقول قبل كلامي يطول، صلى الله على الرسول شفيع يوم الوعيد. سلامتكم أدرون على السوق. ما قصرت ووفيت ووفيت وكفيت، والله يحييكم. هذا هدية باسم قبيلة اليمانة وأنا نيابة عن الشيخ حامد المرتعد والسلطان محمد المرتعد، وتستاهل أكثر. وهذه هدية رمزية وأنا الحق لك جزاء يا أبو نواف. من يقول يسلم ما نلحق جزاك يا ابو نواف. بيض الله وجيهكم، بيض الله وجيهكم. تفضلوا تفضلوا.